اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم جيت نتكلم لكم على المشروع ديال الطباعة الحراريه. هو مشروع جد سهل اللي نقدروا نبداو غير من الدار. كاين بزاف ديال الناس منكم ما كيعرفوش معلومات على هذا المشروع السهل والمربح، واللي يمكن لك من خلاله تدخل ارباح جد محترمه. وكل ما كان الابداع ديالك كبير وكل ما كنتي مختلف على بقية المنافسين ديالك اللي كيخدموا في نفس المجال، كل ما كانت المداخيل ديالك في تزايد. العديد من الناس سواء داخل المغرب او خارج المغرب، فضل الله عز وجل وفضل قناة ايم ديزاينر الحمد لله، قدروا يبداو هذا المشروع ديالهم وعندهم الان زبائن ديالهم والارباح ديالهم راه غاده في تزايد. العديد منهم مازال تواصل معي. في القناة ديالي كنت déjà تكلمت على كل ما هو تقني، من طريقة العمل بهذه الماكينة وحل بعض المشاكل اللي غادي تواجهكم من بعد ملي يلاه تاخذوا هذه الماكينة. mais في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم اخوتي شنو هما الحوايج اللي تقدر تصيب بهذه الماكينة ملي يلاه غادي تاخذها. عندنا هذه الماكينة ديال sublimation وعندنا ماكينة اخرى ديال ال découpe. بالنسبة للماكينة الاولى اللي كنسميوها presse à chaud 5 في 1 او بريسا، ماشي ديال بانيني بطبيعة الحال. هذه الماكينة بوحدها نقدروا بها نطبعوا على بزاف ديال les supports ونقدروا نصايبوا بزاف ديال الحوايج. مثلا نقدروا ناخذوا بحال هاد الكيسان البيضين خاويين ونطبعوا عليهم تصاور، نطبعوا عليهم سميات اللي بغينا بفضل واحد الورقة ديال ال sublimation، ورق خاص، وكنلصقوه على الكاس ونديروه في الماكينة. من بعد ما كتكون وصلت الحرارة ديالها اللي كنكون بروغراميها. ما تخافوش، هادشي كل ما هو تقني راه شرحته في القناة ديالي بالتفصيل الممل، شحال الحرارة، شحال الوقت، كيفاش نلصق، كيفاش نقطع، كيفاش نتفادى المشاكل اللي تخرج ليا من بعد انا ما كنعرفش. كلشي هادشي شرحته بتفصيل الممل، كيفاش غتصوب هذاك ال design اللي غتامبريمي وطبعو في الكاس بالعبار، داكشي بطريقة سهلة ومبسطه. والنتيجة راه غتخرج ليا بحال هكا. نقدروا نديرو في كاس، نديرو في الكرتونه ديالو ونصيفطو لل client وغادي يكون راضي على داكشي اللي كنصوب ليه الا كانت شي حاجة زوينة بحال هادشي. وهاد الكيسان هادو راه كيتعطاو في المناسبات والاعياد وكيتعطاو كادوات للناس عزاز. و l'avantage ديال هذا المشروع اللي زوين بزاف، خدام على طول العام، ماشي مشروع موسمي. وعندنا في المثال الثاني نقدروا نطبعوا على les t-shirts. كاين les t-shirts كتباع خاصة غير بهاد الماكينة اللي كنسميوهم les t-shirts sublimation. يعني هاد التيشيرت كيكون polycoton، فيهم واحد النسبة ديال القطن وواحد النسبة ديال ال polyester باش تقدر هاد الشيء اللي غنطبع هذا يتشد ليا في تيشيرت. ما تخافوش عاوتاني كيفاش غادي ندير حتى نخرج طبعه مزيان، كلشي شرحته بالتفصيل الممل في القناة ديالنا ام ديزاينر. اولا راه كناخذوا تيشيرت كنحطوه في الماكينة، بعد ما كتكون déjà سخنات كنصلحوا تيشيرت، كنحطوا عليه الورقة ونلصقوها، كنهبطوا الماكينة نوركوا على play، نتسناو تيسالي الوقت والنتيجة اللي كنوصلوا ليها. وكنقدروا نطبعوا بزاف ديال الحوايج ونخدموا بزاف مع بزاف ديال الناس. نخدموا مع شي قهوة ولا شي سناك ولا شي resto كيبغيو يصايبوا اللوغو ديالهم. كاين الناس كتبغي تلبس شي حاجة unique، شي حاجة ديالها ما لابسها حتى شي واحد، كنقادوا ليه شي حاجة ونطبعوها ونبيعوها ليه. الناس كيبغيو يعطيو هادشي كادوات للناس اللي عزاز عليهم. هادشي واحد دابا تصوب شي حاجة لمها، شي واحد بغا يصوب شي حاجة لصاحبو، شي واحد بغا يصوب شي حاجة للناس عزيزه عليه. الله ما تصوب، الله الافكار، وعط الله ما تخدم، ما تحبش راسك في بلاصة وحده، فكر خارج الصندوق. مثال اخر نقدروا نصوبوا كيسان اللي كيتخوى فيهم المسخون، على باش كتبان التصويره اللي كنسميوهم الكيسان السحريه، نخوى فيهم القهوة، علاش كتبدا تبان هذيك التصويره ديال الشخص. هادو كيتمشاو بالجهد والثمن ديالهم زايد شوية على الكيسان البيضين اللي عاديين. والجميل في الامر ان بنفس الطريقة بنفس الماكينة تقدر تصيبهم، وهادشي راه déjà شارحو كامل. المثال الرابع نقدروا نصايبوا les porte-clés اللي موجودين ورخاص وفيهم بزاف ديال الانواع وبزاف ديال الاشكال، وتقدر تبيعهم بثمن زوين بزاف ويشيط لك الخير والبركة، وتقدر تطبع فيهم من جويب بجوج، فيهم اشكال بزاف وكثيره. المثال الخامس اللي عندنا اللي هو نقدروا نطبعوا بهذه الماكينة على المخاد. نقدروا نطبعوا على المخاد. كاين هاد المخاد هادو فيهم بزاف ديال الانواع اللي نقدروا نطبعوا عليهم. كاين عندنا المخاد السحريين حتى هما كيتباعوا بزاف، كيتعطاو تما في les cadeaux، كيعطاو بحال تيدكار. كيخرج داكشي زوين بزاف. واخيرا غادي نزيد الحوايج اللي ما دويتش عليهم، داكشي اللي ما يمكنش نهضر عليه كامل، حيت هاد الماكينة تقدر دير بزاف د الحوايج. حتى نمشيو عند الناس اللي كيبيعوا هاد les supports هادو، اللي كيبيعوا les t-shirts و les porte-clés والكيسان، وغتبداو تشوفوا شي حوايج اخرين اللي تقدروا تطبعوا عليهم غير بفضل هاد الماكينة بوحدها. donc حاولوا تبداو، ما تحبسوش، والله يسهل عليكم والله يسر لكم.